السلام عليكم ورحمة الله. بعد الصلاة والسلام على رسول الله، أهلا وسهلا، مرحبا بكم معي في فيديو جديد على قناة وصفات أمي الغالية. نتمنى دائما تكونوا بخير وانتم تشاهدوا فيديو اليوم إن شاء الله راح نشارك معكم وصفة كيك رخامي من الوصفات المشهورة عالميا. نحبوا بزاف نحضروه، لكن للأسف ما تكونش عندنا وصفة ناجحة، لهذا جبت لكم وصفة ناجحة 100% بمكونات بسيطة جدا وطريقة تحضير سهلة وسريعة. يجي رائع جدا شكلا ومذاقا. فقط ننصحكم دائما تتبعوا الفيديو للأخير وتتبعوا الخطوات حتى تحصلوا على نتيجة رائعة. على بركة الله نبدأ في المقادير وطريقة التحضير. بالنسبة للمقادير نحتاج 4 حبات بيض، كاس سكر حبيبات، نحتاج كاس مزيج من الزيت والزبدة، يعني نصف كاس زبدة ونصف كاس زيت. نحتاج علبة ياغورت طبيعي، نحتاج كاس وكاس إلى ربع فارينة أو الطحين، 2 ملاعق كبيرة كاكاو بني، ونحتاج أيضا كيس خميرة الحلوى الوزن 10 غرام، وملعقة كبيرة خل وملعقة صغيرة فانيليا. قياس الكاس المستعمل دائما قياس 220 مليلتر. نبداو في طريقة التحضير. نجيب الغيسيبيون تاعي، راح نحط فيه البيض والسكر والفانيليا ونخلطو بالخلاط الكهربائي. هنا تقدروا تخلطوا بالخلاط اليدوي، فقط ننصحكم تخلطوا مليح باش تحصلوا على نفس النتيجة. راح نزيد كاس مزيج من الزيت والزبدة، يعني نصف كاس زبدة ونصف كاس زيت. راح نزيد علبة ياغورت طبيعي، تكون بدرجة حرارة الغرفة، يعني ما تكونش باردة. ونكمل نخلط دائما بالخلاط الكهربائي. كما راكم تشوفوا مكونات بسيطة جدا. راح نزيد كيس خميرة الحلوى، كما قلت لكم الوزن 10 غرام. نحطوا خميرة الحلوى هي الاولى، ونزيد الفارينة، نحتاج كاس وكاس الى ربع فارينة. هنا الفارينة دائما عندما نزيدوها في الاخير راح نخلطوا شويه ماشي بزاف، يعني بمجرد ما تتخلط الفارينة مع باقي المكونات نحبسوا الخلط. هكذا كما راكم تشوفوا، ودائما نخلطوا بسرعة منخفضة. وفي الاخير راح نزيد ملعقة كبيرة من الخل، راح يخلي الكيك يجي بزاف عالي وخفيف ورطب. وهذا هو القوام اللي نتحصلوا عليه كما راكم تشوفوا. اذا ناخذ الخليط ونقسمه الى نصفين، النصف راح نخليه ابيض والنصف راح نزيد له 2 ملاعق كبار من الكاكاو ونخلطه مليح. كملاحظة مهمة جدا، هنا من بعد ما نزيد الكاكاو ونخلط، اذا تغير القوام تاع الخليط ورجع شويه ثقيل راح نزيد له شويه تاع الحليب ونخلطه مليح ونتحصلوا على نفس القوام. نجيب المول تاعي اللي راح نطيب فيه الكيك، الطول تاعو 23، راح ندهنه بالزبده ونرش عليه الفارينه. نبدا نوزع خليط الكيك، نبدا بالخليط الابيض، راح نوزعه بهذه الطريقه. ونزيد نوزع عليه الخليط البني هكذا. هذه هي الطريقه الصحيحه باش نتحصلوا على كيك رخامي. نحطو طبقه بطبقه، طبقه من الخليط الابيض وطبقه من الخليط البني حتى نكملوا كامل الكميه. هكذا كما راكم تشوفوا راح نكمل بنفس الطريقه.
وكملاحظة مهمة جدا بالنسبة للكيك الرخامي باش ينجح معاكم وتتحصلوا على نتيجة مليحة، عنده سر واحد فقط وهي طريقة الطهي. بالنسبة لطريقة الطهي، عندما نلحق لهذه المرحلة نروح نشعل الفرن تاعي ونخليه يسخن. راح نطيبه في 160 درجة أو 150 درجة، ومدة الطهي راح تكون من 40 دقيقة إلى 45 دقيقة. وبالنسبة للأخوات اللي عندهم الفرن تاعهم يشعل من التحت ومن الفوق في نفس الوقت، عندما تشوفوه طاب من التحت طفيو عليه وخليوه شاعل من الفوق يزيد يطيب. وبالنسبه للاخوات اللي الفرن تاعهم يشعل من التحت فقط، تبعوا نفس الخطوات، يعني كي تشوفوه طاب لكم من التحت طفوا عليه وزيدوا شعلوا له من الفوق وطيبوه. وننصحكم دائما تبعوا الفيديو للاخير وتبعوا الخطوات جيدا وتتقيدوا بالمقادير وتبعوا النصائح اللي نهضر لكم عليها، لانه الكيك الرخامي سهل جدا، يعني ما فيش حاجه صعيبه وما كانش ما اسهل منه، فقط فيه يعني سر واحد وهو طريقه الطهي. هذا ما كان، وطريقه الطهي راني شرحت لكم مليح كيفاش تطيبوه، يعني ما كانش ما اسهل منه وراح تحصلوا على نتيجه ولا اروع. اذا هنايا راح ناخذ الكيك نتاعي نحطه في الفرن ونطيبه كما قلت لكم في 160 درجه او 150 درجه، ومده الطهي تقريبا 40 دقيقه. نطيبوه ونشوفوه فيما بعد ان شاء الله. اذا هذا هو الشكل النهائي للكيك الرخامي اللي حضرته معكم اليوم. من بعد ما نحيته من الفرن مباشره وهو سخون، دهنته بالمربى وزينته برقائق اللوز. ممكن تعوضوا رقائق اللوز بجوز الهند، بالكاوكاو، بالسكر ناعم. كما نقول لكم دائما يبقى التزيين اختياري على حسب الذوق. كما راكم تشوفوا جا بزاف عالي، رطب خفيف ويجي بزاف بنين. حضرناه بمقادير جد بسيطه وطريقه التحضير سهله وسريعه. نتمنى ان شاء الله الوصفه تاع نهار اليوم تنال اعجابكم وتجربوه وتحضروه مع قهوه الصباح، قهوه العصر. وننصحكم تجربوه لانه فعلا هذه الوصفه تستحق التجربه، خاصه اذا تبعتوا الخطوات جيدا وتقيدتوا بالمقادير. وقبل لا نكملوا الفيديو تاعنا، حبيت نشكركم على تشجيعاتكم ودعمكم ليا وعلى تعليقاتكم الرائعه والطيبه والجميله. ونشكركم بزاف على صور تطبيقاتكم اللي توصلني دائما في الخاص. وكما العاده اذا عجبكم الفيديو ما تنسونيش باللايكات وبارطاجيو مع لي زامي تاعكم للاستفاده. واللي مازال ما اشتركش في قناتنا ندعوكم للاشتراك وضغطوا على الجرس حتى يوصلكم ان شاء الله كل جديد من وصفاتي الاقتصاديه والسهله والسريعه. واذكروا الله كثيرا وصلوا على النبي عليه الصلاه والسلام. في امان الله.